منا هين اليوم انه انت تفوت تعمل هذا العمل الا اذا خلص وصلت للنهايه، وصلت للتوب. Someone could have had a heart attack. Do you accept that you put people at risk? وحتى لو صارت، المصارف هي اللي بتتحمل المسؤوليه، كانت مش انا. اول شيء انا بعتذر، قلت اعتذرت وهلا بعتذر على كل حدا سببت له الرعب والخوف. بس هذا شو بيجي قدام الشعور تبعي، الشعور اللي انا عم بيصير معي يوميا من اليأس ومن القهر ومن الزعل، وان انا عم بخسر اختي. يسقط يسقط حكم المصري، مش هتلحونا علي صافك كل واحد بده حقه، هني بدهم حقهم ونحن بدنا حق. هيدا اكثر من هيك ما بدنا. لو عطونا حقنا ما بنروح بنعمل شيء. Some people would say you're a criminal. انا لا، ما عملت عمل اجرامي، لا. مضطر على يوم بدي اصرف على عائلتي. يعني في عندي مدارس، عندي 7 اولاد. Well, definitely it is wrong to try to get money by force or by violence. This is we are a country of a law. I mean, we have to have laws. Really, I can understand their anger, and we are angry also about the situation. The number one, by far, responsibility is on the politicians in this country.